مساء النور الفنات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ كي دايرين مع هاد الجو؟ صراحه ما بقينا عرفنا واش نشدو البرد ولا نشدو الصهد. انا ولدي مرض ليا. ايوا الحمد لله على كل حال. ياك اموركم هانيه؟ اش كتعاودوا؟ بخير على خير. اليوم غنبدا معكم هاد لا فيديو من العشيه. يلا غادي نصاوب الكوتي باش ناكلو، عاد باش نوض ان شاء الله نصاوب شقايه اللي غادي عندي شي امور. بغيت نغسل الدجاج، بغيت نغسل الحوت. قلت نوض بعدا ندير لهم كوتي هو الاول باش ما نتعطلش عليهم ديك الساعه. نكمل الامور اللي عليا. المهم البنات، هنا غادي ندير شويه البيض والخليع، وغادي نحط داكشي اللي قسم الله. وهانتوما معايا كيف ما كتشوفوا البنات، هادو تيقولوا لهم الطويجنات ولا ما عرفت. البنات غزالين فاش كندير كوزاميه وكندير الطالبات والخليع كيجي فيهم فنين بزاف بزاف. المهم طربت البيض هنايا، غادي نخوي على هذاك الخليع. ما كندير لا ملح لا والو، شويه زيت العود اللي كندير. الا ما بغيتوش ديروا الزيت ما كديروهاش صافي. وغادي نعمر واحد كويس اتاي، وغادي نسخن شي مسيمنات عندي، واحد البتي بان تا هو عندي وصافي. وراني صاوبت بيضات عجنتهم. صراحه واحد المتتبعه عندي طلبات مني نعجن البطبوط قدامكم ونوريكم الطريقه اللي قلت لكم. ان شاء الله غادي نعجنو، غادي نوريكم الطريقه كامله اللي قلت لكم. وبالنسبه غنشارك معكم حتى هذاك البرودوي، هذاك الليكيد ديال باش كنصبن الحوايج. غنشاركو معكم حيتاش من ديك الساعه فاش شريته غنشاركو معكم شحال ضرب ليا. ايوا صافي البنات، باش ما نطولش عليكم في لا فيديو غنخليكم تشوفوا لا فيديو بشويه عليكم، وغادي نطلق لكم موسيقى تموسقوا ليا باش ما نبقاش عليكم في الهضره بزاف بزاف وتملوا مني. يلا المهم البنات، درنا الكوتي ديالنا الحمد لله. دابا جيت باش نغسل دوك الركيبات ديال الدجاج، وغسلت الحوت. ما شاركتوش معكم، ما بغيتش نطول عليكم في لا فيديو بزاف. ما كنبغيش نطول عليكم في لي فيديو باش ما يجيوكمش طوال ومملين فاش تكونوا كتفرجوا. المهم البنات، انا كنغسل هنايا دوك الركيبات. صراحه انا ما كنخليش فيهم هذيك الجلده، انا كنحيدها ليهم، ما كنحملهاش، كتعيفني، ما كنحملش حتى نشوف فيها. والله الا كنحيدها غير بزز مني. المهم انا كنحيدها لهم، ما كنحملهاش. وغنوريكم الطريقه باش كنغسل دوك الدجاج بصفه عامه، وشنو كندير باش ما كتبقاش ريحه الزفوره نهائيا فيه. واخا ما عرفت شنو، المهم ما كتشميش فيه حس الزفوره بحال ما كيما كتاكليش الدجاج. صافي البنات، هانتوما معايا كتشوفوا في الطريقه، ومنين غنبغي نديرها غنشاركها معكم. المهم هانتوما من بعد ما غسلت الدجاج كناخذ الخل، كنخوي الخل القياس اللي غادي يقدني فاش نرقد هادوك الفخيضات. وغادي نخوي عليهم سكينجبير حتى هو القياس اللي يقدني. وغادي نحرك هذاك الشيء مزيان، وغادي نرقد فيه دوك الركيبات، وغادي نعاود نخوي سكينجبير من الفوق ديال الركيبات.
وغادي نخليه ونمشي نقضي حاجة أخرى حتى كنحس به يعني ترقد مزيان، وكنعاود نغسلو مزيان مزيان مزيان، وكتعاودي تحيدي منه داك الشي اللي كيبقى لاصق فيه، يعني هذا راه كيساعدك. ومنين تشميه اجي ردي عليا الخبر واش غادي تلقاي باقي الريحة ديال الزفورية. صافي غادي ندير فوق سكينجبير بودغ كيف ما كتشوفوا، وغنشارك معكم دابا. هاني راني غسلت كلشي وجدت كلشي. هذاك الدجاج ها هو صوبته رقدته، نقيت الكروفيت ونقيت الصول ونقيت الكالامار، وهذاك الكالامار الاخر داير على هذاك الشكل. المهم هذا الشيء ان شاء الله وجدته لغدا، ان شاء الله غادي نديرو لغدا. يعني انا غير حيدت عليا نص الخدمه، ما يمكنش نخليه يبات هكاك والصباح نبقى كندابز معاه وهذا وهذا. اللهم نحيدو عليا ونخليه في الثلاجه نغطيه باش ما يطلقش ليا الريحه وصافي. وغادي نخليه. بالنسبه لهادوك الركيبات غادي نشللهم، ومن وراها غادي نوريكم الطريقه باش كنكونجليهم في الكونجيلات. كيف ما شفتوا غتاخذوا طبسيل ولا بلاستيكه كان احسن. انايا الطبسيل غير يلصق لكم فيه شويه، ولكن البلاستيكه ما غاديش يلصق. غادي تحطوهم متباعدين على بعضياتهم وغتدخلوهم الكونجيلاتور يقبطوا في راسهم شويه، عاد غتخرجوهم وغادي ديروهم في البلاستيك الغذائي. ايوا صافي يلاه نشارك معكم. المهم من بعد ما كملت راني خديت هاد الجافيله البنات، كنت شاركت معكم داك الصفر صراحه ما زوينش. انا وليت رجعت خديت دوسي هو اللي زوين. جمعت الكوزينه، راكم عارفين السفوره نتاع هذا نتاع البيض نيت وديال الحوت وديال الدجاج. المهم جمعت الكوزينه وغسلتها مزيان بجافيل. بالنسبه لهذاك البرودوي ديال نتاع الماكينه نتاع الحوايج، البنات ضرب ليا وباقي فيه قلت لكم البنات ضرب ليا وباقي فيه الربع. يعني غترجعوا لا فيديو اللي شاركت معكم فيه هاد الليكيد وغتشوفوا امتى حطيته، واش 3 شهور واش 4 شهور الله ما عقلت. المهم ضرب ليا البنات وزوين وكيخلي ريحه في الحوايج، هو اللي غادي نعاود نشري. صافي هادشي اللي كاين البنات. الحاجه اللي زوينه راها زوينه، والحاجه اللي ما زويناش ما زويناش. كنت كندير اريال ولكن تيكشف ليا الحوايج ما كيخليهمش في اللون ديالهم. ايوا صافي هادشي اللي كان. انا ما كنبخل عليكم بحتى شي حاجه. يلا هو دابا معايا نوريكم الطريق. المهم هنايا من بعد ما خليت هذوك الركيبات تكونجلاو شويه، دابا صافي الليل بغيت نعس جبدتهم. غنحيدهم بشويه من الطبسيل كيف قلت لكم ما كيلصقوا. انا ما بقاوش عندي البلاستيكات اللي ندير فيهم. صافي غادي نحيدهم شوي بشوي وغادي نديرهم في البلاستيك. البنات هاد البلاستيكات اللي غنوريكم زوينين بزاف. غير خذوهم تيجيو تيجي داكشي في الكونجيلاتور مستف وزوين. هنا علاش؟ باش كتبقاي منين كتبغي تجبدي مثلا في خيط ولا جوج ولا ثلاثه ما كتبقيش مدابزه معاهم باش يتفرقوا لك ولا تخرجيه كل واحد تيديكونجلا عاد تعاودي ترديه للكونجيلاتور، راه ماشي صحي. كتهزي واحد ولا جوج ولا اللي بغيتي بكل سهوله، ما كتعذبي ما حتى شي حاجه. الطريقه اللي كندير لاي حاجه ماشي غير كنديرها حتى اللي فخوي الفريز الليمون. المهم كاع هادشي كاع هاد الطريقه كنديرها لاي حاجه بتعذبني في الهزان وكنكون باغيه منها غير شويه. ايوا صافي البنات هذا هو لافان تاع لا فيديو. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم ونتمنى نكون في حسن الظن ديالكم. ما تنساونيش البنات من لي بارطاج، وليتو كتبخلوا عليا بلي كومونتير ديالكم الزوينين ما بقيتش كنشوفهم نهائيا. المهم تهلاو لي فراسكم بسلامه عليكم. نتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو قادم.